فيديو النهاردة هنعمل حاجة من أحلى وأجمل وألذ الحلويات الشرقية. النهاردة هوريكم ازاي تعملوا بلح الشام بطريقة سهلة جدا، مكونات اقتصادية ومكوناته كمان بسيطة جدا. النهاردة هنعمله بدون بيض، يعني لو في أي حد عنده مشكلة مع البيض ومش بيحب زفارة البيض في أي حلويات، النهاردة هنعمل بلح الشام بدون بيض وبجد نتيجته هايلة جدا. يعني بجد يعني مش تعرفوا تفرقوه ما بينه وما بين بلح الشام المعمول بالبيض. النهارده هوريكم ازاي تعملوه بطريقة حلوة جدا، وازاي يبقى محتفظ كده بقرمشته وان هو يبقى كريسبي معاكم لغاية اخر واحدة. بجد طريقته حلوة جدا وسهل وبسيط وكمان اقتصادي. يلا بينا على طول نبدأ في الفيديو. بس اهم حاجة لو عجبكم فيديو النهارده متنسوش الاشتراك في القناة ولايك والشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجه هنبدا بتحضيرها قبل ما نبدا في عجينه بلح الشام هو الشربات. شربات ده بلح الشام بيكون تقيل، يعني لكل كوبايتين من السكر هنحتاج لكوبايه وربع من الميه. بس هنا انا هضاعف يعني الشربات هضاعف المقادير، يعني ل4 كوبايات من السكر هضيف معاهم كوبايتين ونص من الميه وعصره ليمونه. هناخد في الاول الميه مع السكر، في الاول هنحاول ان احنا ندوبهم على البارد قبل ما نرفعهم على النار. بس اهم حاجة واحنا بنقلب نقلب كده من النص، ونخلي بالنا ان السكر ما يجيش على الحروف علشان ما يسكرش معاكم الشربات. وبعد كده نرفعه على النار، واول ما تظهر كده اول ما يغلي وتظهر معاكم زي ريمة نشيلها علشان الشربات ما يسكرش معاكم. وبعد ما يغلي نضيف عصرة الليمونة. وبعد كده أول ما يغلي ب10 دقايق، يعني بعد 10 دقايق نقفل النار وننزل الشربات. خلاص كده الشربات بقى جاهز، نسيبه بقى لغاية ما يبرد أو ممكن ندخله التلاجة. وده قوام بعد ما برد بيكون تقيل. نبدأ بقى في عجينة بلح الشام. هنا معايا 3 كوبايات من المية، هحتاج كمان لكوبايتين ونص من الدقيق، يعني كوبايتين ونص من الدقيق هحتاج عليهم نص كوباية من النشا، وهقول لكم دلوقتي النشا ايه فايدته. ومعايا كمان 3 معالق كبار من السكر ونص كوباية من النشا. النشا هنا هوت بيدي بلح الشام بيديله سنة قرمشة كده، وبيخلي بلح الشام بيكون كريسبي معانا لغاية اخر واحدة. وهحتاج كمان 3 معالق كبار من الزيت، يعني تلت كوباية من الزيت، زيت نباتي. وكمان هحتاج لرشة من الفانيليا. هي دي عجينة بلح الشام. هناخد في الأول المية مع السكر وكمان الفانيليا والزيت. هندوب بقى السكر مع المية في الأول كده على البارد. دي أهم خطوة، إن احنا يعني ندوب كله على البارد الأول قبل ما نرفعه على النار، عشان مش عايزين المية تغلي كتير وإن هي تتبخر وبعد كده يعني المية معانا هتقل. فأهم حاجة إن احنا الأول ندوب السكر كده هوت، وبعد كده نرفعه على النار. وأول ما يبتدي المية تغلي إن احنا نقفل بقى النار خالص ونشتغل بقى على البارد. هنا أنا ضفت الدقيق، لو هما كوبايتين ونص من الدقيق وعليهم نص كوباية من النشا. هنبتدي بقى نقلب بالراحة كده واحنا شغالين. أهم حاجة يعني الخطوة دي تدوها حقها، عشان بلح الشام يطلع معاكم ناجح يبقى لازم تعجنوا العجينة كويس جدا. وانتوا شغالين كده هتبصوا تلاقوا ان الدقيق ابتدى يمتص كمية السوائل، وهتبصوا واحدة واحدة هتبصوا تلاقوا ان الدقيق ابتدى يختفي. فأهم حاجة لازم في الخطوة دي لازم نعجنها كويس جدا لغاية ما نبص نلاقي ان مفيش اي دقيق ابيض في النص كده. يعني اهم حاجة لازم نتأكد ان مفيش اي دقيق ني كده في النص واحنا شغالين. وبعد كده أول ما ابتدي إن الدقيق يختفي ومفيش أي كتل كده من الدقيق، نبتدي بقى نبتدي بقى نعجنها. ممكن تعجنوها في الستاند ميكسر أو ممكن تعجنوها على ايديكوا. أنا حبيت إن أنا أعجنها على ايديا علشان لو في أي حد ما عندوش ستاند ميكسر ممكن يعجنها عادي على ايده مفيش مشكلة. يعني انتوا ممكن تعجنوها كده لمدة 5 6 دقايق لغاية ما تبصوا تلاقوا ان العجينة ابتدت ان هي تتشكل معاكوا كده تبتدي إن هي تبقى عاملة زي الكورة. وطول ما انتوا شغالين وبتعجنوا فيها هتبصوا تلاقوا إن العجينة بقت ناعمة معاكوا جدا. وده بيكون شكل العجينة بعد ما بتتعجن كويس، بيكون شكلها كده بيكون ناعمة جدا. أهم حاجة يكون يعني ملمس العجينة معاكوا بيكون ناعم. نيجي هنا بقى للتشكيل. أنا هشكل بالشكل اللي هو قريب جدا لبلح الشام، اللي هو بيكون سنونه كده هو متنية شوية على جوه. بصوا العجينة بتنزل معايا بكل سهولة. أنا حطيتها في كيس الحلواني
وقعدت معاه يعني أنا شكلت يعني العجينة كلها تقريبا، والكيس كان زي ما هو ما حصلوش أي حاجة. إن العجينة إحنا عجناها كويس جدا، وطول ما العجينة يعني انتوا عجنتوها كويس وتكون ناعمة معاكم هتساعدكم إن هي تتشكل معاكم بكل سهولة. ممكن كمان تشكلوا كل الكمية كده زي ما أنا عملت بالظبط، ممكن تشكلوها قبل ما تنزلوا بلح الشام في الزيت، شكلوها كده كل الكمية وسيبوها كده حوالي 10 دقايق ربع ساعة عشان تكون العجينة كده مسكت نفسيها، عشان لما نيجي نقليها وننزلها في الزيت تكون محتفظة كده بالنقشة بتاعتها. أول بقى ما الزيت يسخن يعني في طاسة على النار كده وفيها زيت، وأول ما يتأكد إن الزيت يعني سخن مش بارد، نبتدي بقى ننزل فيه بلح الشام. أول ما يبتدي بقى إن هو يظهر كده على الوش، نحاول إن بالراحة خالص نقلبه كده بالشوكة علشان ياخد لون حلو دهبي من جميع الاتجاهات. أول بقى ما يبتدي إن هو ياخد لون دهبي كده معاكم، خلاص هو كده بيبقى جاهز إن هو خلاص بقى إن انتوا تطلعوه من الزيت. أهم حاجة بقى إن انتوا تصفوه كويس جدًا عشان ما يبقاش شارب من الزيت، يعني تصفوه كده بالمصفى قبل ما تطلعوه من الزيت تصفوه كويس جدًا. شايفين بقى لونه حلو إزاي، وكمان النقشة ثابتة عليه والنقشة ما ضاعتش، يعني أول ما نزل في الزيت يعني النقشة مسحتش ومحتفظ يعني بشكله وبنقشته. هنا كمّلت كمان باقي الكمية بنفس الطريقة، يعني كل الكمية النقشة ثابتة على بلح الشام زي ما أنتم شايفين كده. كان نفسي بجد أسمّعكم صوت يعني القرمشة كان عامل إزاي. فعلًا مقرمش جدًا، يعني crispy من برّه وهش كده من جوّه، بجد طعمه في منتهى الجمال. استحالة إن أنتم تقدروا تفرّقوه ما بينه وما بين بلح الشام المعمول بالبيض. أنتم بقى لمّا تنزّلوه في الشوربات لو عايزين كده إن هو بلح الشام يكون يعني شارب من الشربات زيادة عن اللزوم، فأنتم ممكن تخلّوه كده كام ثانية كده في الشوربات لغاية ما يشرب يعني من الشربات زي ما أنتم عايزين. لو عايزين بس مجرد إن هو ينزل كده في الشربات وتطلّعوه على طول، طبعًا زي ما أنتم عايزين. أنتم بقى ممكن وأنتم بتشكّلوا بلح الشام ممكن تعملوه يعني صوابع كده كبيرة زي بلح الشام، بس أنا المرّة دي حبّيت إن أنا أعمله mini كده، يعني حاجة صغنّنة. والمرّة الجاية هاحاول أعمله معاكم بالبيض، يعني المرّة دي أنا عملته اقتصادي وبدون بيض عشان لو في أي حد عنده مشكلة من البيض، فالمرّة الجاية هاعمله معاكم بالبيض. وبس كده، كده وصلنا لنهاية فيديو النهارده. إيه رأيكم بقى في الجمال ده؟ بجد أحلى بلح شام ممكن تعملوه، اقتصادي وموفّر جدًا، وما فيش يعني ما فيش أجمل ولا أحلى من كده. فعلًا قد إيه هو يعني محتفظ بشكله وبنقشته وبالرسمة كده بتاعته، مسحش خالص في الزيت، وفعلًا crispy وهش من جوّه. هاتمنى بجد إن أنتم تجربوه بنفس الطريقة، وأنا متأكدة اللي هينجح معاكم. وبعد كده أنتم هتعتمدوا الطريقة دي على طول وهتعملوه كمان بدون بيض. وبس كده، أتمنى يكون فيديو النهارده يكون عجبكم. ولو عجبكم فيديو النهارده متنسوش تحطوا له لايك، متنسوش كمان تشتركوا على صفحتي على الفيسبوك بنفس اسم قناتي على اليوتيوب. وبألف هنا على كل هيجرب وصفة النهارده، واشوفكم تاني على خير في فيديو جديد، وباي باي.